بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب الصف الثالث المتوسط، في محاضرة جديدة من محاضرات الجهاز التنفسي. وصلنا إلى المرض الثالث وهو السعال الديكي. السعال الديكي هو جاي من عنده الطلاب الوزاري. إن شاء الله أريدكم شوي تنتبهوا لي. إذا أريد نبذة تعريفية عن المرض، نقول هو مرض يصيب الأطفال. إذن هنا تنتبهون، السعال الديكي راح يتحدد بفئة عمرية وهي شنو؟ الأطفال. نادرا ما يصيب كبار السن أو الشباب، راح يصيب أكثر شيء منه الأطفال. مرض يصيب الأطفال، هذا أول شيء. أعمار شنو؟ دون السن الثامنة، الأول متوسط، الأول ابتدائي، الثاني ابتدائي فما دون. دول الأطفال اللي يكونون بهذا من سنة إلى 8 سنوات من العمر. تظهر الإصابة به في الربيع والخريف. فترة، احنا دائما هاي السعال الإنفلونزا فترة شنو؟ الفصول الانتقالية من الشتاء إلى الصيف، من الصيف إلى الشتاء اللي هي الربيع والخريف، ذن الفصول الانتقالية يصير بهن هذا النوع من الأمراض. إذن تظهر الإصابة به في الربيع والخريف، وينتشر في المدن أكثر مما في الأرياف. هذا جاي تعليل، راح نلاحظ بالأسئلة. ينتشر السعال الديكي في المدن أكثر مما في الأرياف، قايل لك علل ذلك. فالجواب هاي بسبب تلوث الهواء وعدم نقاوته داخل المدن. واضح؟ هذا بالنسبة إلى التعريف. زين، ما هي طرق العدوى بالسعال الديكي وما الوقاية منه؟ الوقاية راح ناخذها هنا. هسه راح ناخذ طرق العدوى، لأن هذا هم جاي وزاري السؤال. شنو طرق العدوى وشنو الوقاية؟ مدموجات اثنين يريدهم في سؤال جاي في أحد السنوات. طرق العدوى، يقول تتم العدوى بالمرض من خلال ملامسة الطفل المصاب. أولا شنو؟ من خلال ملامسة الطفل المصاب. أو ثانيا شنو؟ اللعب معه. ثلاثة استخدام حاجياته، استخدام الأغراض اللي تخصه. وعادة ما يصاب عدد من الأطفال من الأسرة نفسها بالمرض مرة واحدة بسبب إهمال بعض الأمهات. واضح؟ هذا بالنسبة إلى طرق العدوى. الأعراض جاية بالوزاري 5 مرات متكررة خلال السنوات السابقة، متكررة 5 مرات. تنتبهوا لها الأعراض. أولا احمرار البلعوم، احتقان، هاي نتيجة السعال القوي، نتيجة القحة القوية. تلاحظون بعض الأطباء عند هالشكل خشبة، شو يسوي؟ يخليها على اللسان حتى يتناوع البلعوم، حتى يعرف انه هذا سعال ديكي بالنسبة للأشخاص المصابين، أو أحيانا يفيده في النظر إلى اللوزتان. فاحمرار البلعوم احتقان البلعوم. والجزء الأعلى من القصبة الهوائية مع السعال، نتيجة القحة القوية راح البلعوم يصير يحتقن أحمر، وكذلك الجزء الأعلى من القصبة الهوائية. هذه أولا. طبعا حتى ما يفوتنا، شوف جاي بأسئلة الفصل، يقول لك إن أسوأ حالة يصاب بها، شوفوا بأسئلة الفصل صفحة 106 النقطة الثانية من بين الأقواس، يقول لك إن أسوأ حالة يصاب إليها المصاب بالسعال الديكي هي احتقان البلعوم، صعوبة التنفس، فقدان الشهية، نوبات سعال مع نزف دموي من الأنف. راح نشوف هسه، فأريدك تنتبه لي. قلنا احمرار البلعوم، احتقان البلعوم بمعنى، والجزء الأعلى من القصبة الهوائية مع السعال. زين، هذه أولا. ثانيا يقول لك بعد 10 أيام من الإصابة يكون هنالك سعال شديد على شكل نوبات قد تصل إلى 3 دقائق
قد تؤدي بسبب حدتها يعني بسبب قوتها صوت يشبه صوت الديك ثم إلى التقيؤ. إذن ليش سمي بالسعال الديكي؟ ليش سمي بهذا الاسم؟ إنه بعد 10 أيام من الإصابة يكون السعال شديد، وبسبب هاي الشدة يقوم الصوت اللي يخرج من الطفل يشبه صوت الديك. هاي ثانيا. 3 يقول قد تؤدي نوبات السعال إلى نزف دموي من الأنف في بعض الأحيان. هاي النقطة الثالثة. النقطة الرابعة، يلاحظ أن الطفل يتعرض لنوبات السعال أكثر عند تعرضه للهواء البارد أو عندما يكون في غرفة مغلقة مملوءة بدخان السجائر. راح هنا الهواء البارد والدخان راح يسوي تهيج بالخلايا المكونة للقصبة الهوائية للرئتين، بالتالي يزداد النوبات مال السعال. فنرجع للسؤال، يقول إن أسوأ حالة يصل إليها المصاب بالسعال الديكي هي احتقان البلعوم، صعوبة التنفس، فقدان الشهية، نوبات سعال مع نزف دموي من الأنف. فراح تكون نوبات سعال مع نزف دموي من الأنف. شوفوا شباب، مرة جايب بهذا الشكل نوع من الأسئلة، مرة جايب لك 5 مرات يعني خلال سنوات الماضية أنه شنو أعراض السعال الديك. جيد. العلاج ما جاي، بس احنا لازم نتعرض له لأن نقاطه قليلة. مراجعة الطبيب، إعطاء الطفل المصاب العلاج اللازم، عزله عن بقية الأطفال، وضع الطفل المريض في مكان جيد التهوية، والاهتمام بنظافة غذائه. زين. الوقاية مهمة، عندكم الوقاية مهمة. أول نقطة كلش مهمة، يقول تلقيح الطفل باللقاح الثلاثي. تنتبهون صار عندكم بالدرس السابق من أخذنا السل الرئوي كان عندنا لقاح BCG. تنتبهون ذاك شنو؟ للوقاية من السل الرئوي أو التدرن الرئوي. هنا ايش راح ناخذ اللقاح الثلاثي. ايش مقصود بالثلاثي؟ انه هذا اللقاح راح يقاوم السعال الديكي والقزاز اللي احنا ماخذيه والخناق، نوع من الامراض تسبب بكتيريا الخناق اللي راح نبني ثلاثتهم يتم الوقايه من عندهم شنو؟ من خلال اللقاح الثلاثي، انه تلقيح الطفل باللقاح الثلاثي السعال اللي هو شنو؟ السعال الديكي والقزاز والخناق. يقول وذلك من خلال البدء باعطائه اللقاح في نهايه الشهر الثالث من عمره، ثم جرعه ثانيه بعد عام من عمره. يقول بعد 3 أشهر من عمر الطفل يعطى هذا النوع من اللقاح، ويعطى جرعه ثانيه تذكيريه يسموها بعد عام ايضا، يعطوه جرعه من شنو؟ من اللقاح للوقاية من شنو؟ من 3 أمراض، القزاز، السعال الديكي والخناق، لا تنسوهم. 2 الوقاية طبعا جاي في أحد السنوات، إبعاد الطفل عن المصابين وعدم استخدام حاجياتهم أو الاقتراب منهم في أثناء مرضهم. أكيد. 3 الانتباه لأي أعراض مرضية للأطفال ولا سيما في فصلي الربيع والخريف. واضح؟ عندكم هنا الأسئلة الوزارية. يقول لك اللقاح الثلاثي يضمن الوقاية من أمراض فراغ والسعال الديكي. تنتبه، القزاز والخناق والسعال الديكي، جاي هاي مرتين بالوزاري. علل تلقيح الأطفال باللقاح الثلاثي لأنه يضمن الوقاية من أمراض السعال الديكي والقزاز والخناق. هذا الجواب. واضح؟ جاء في أحد السنوات علل السعال الديكي من الأمراض التي تنتشر في المدن أكثر من الأرياف. هاي جاوبناه هنا، قلنا بسبب تلوث الهواء وعدم نقاوته داخل المدن. واضح؟ هذا بالنسبة إلى مرض السعال الديكي. إن شاء الله نلقاكم في درس جديد. إلى ذلك الحين نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.